عليكم السلام أحبتي. أهلا وسهلا بكم في هذه الحلقة رقم 694، ونختتم بقى حلقات الوسوسة. ونتعرض بقى للعصر العثماني. وقد سجل وقائع الوسوسة في بداية العصر العثماني الإمام عبد الوهاب أبو المواهب الشعراني. الراجل ده صاحب مؤلفات كثيرة جدا، ومنها مؤلفات في الفقه، لكن معظم مؤلفاته في التصوف. وهو استخدم علمه بالفقه لكي يعني ينتصر للتصوف. ومن مما قاله خصوصا يعني في الإنكار على عصره إلى آخره، وفي كتاب الطبقات الكبرى تستطيع يعني أن يعني تتعرف على التاريخ الاجتماعي والتاريخ الديني للصوفية في هذا العصر. وهو كان من ضمن المراجع الأساسية بتاعتي في رسالة الدكتوراه. وعلى فكرة كل ما أذكره هذا أنا يعني آتي به برسالة الدكتوراه التي أتممتها سنة 1977. والأجزاء دي الكلام عن أثر التصوف في الحياة الدينية والخلقية وفي العبادة وفي العقائد كان من ضمن المحذوف الذي أجبرت على أن أحذفه في هذا الوقت. المهم بقى الشعراني كان بيقول إيه بقى؟ يقول عن الوسوسة في عصره: وشاهدت بعيني موسوسا دخل ميضاءة المسجد يعني ليتوضأ قبل الفجر من ليلة الجمعة، فلا زال يتوضأ للصبح حتى طلعت الشمس، ثم جاء إلى باب المسجد فوقف ساعة يتفكر، ثم رجع إلى الميضاء فلا زال يتوضأ ويكرر غسل العضو إلى الغاية، يعني يغسل دراعه بس وبعدين بعد كده ما يصدقش، ثم يرجع ينسى الغسل الأول حتى خطب الخطيب الخطبة الأولى. يعني هو خلي بالك هو ابتدى من الفجر لغاية لما جاءت صلاة الجمعة حتى خطب الخطيب الخطبة الأولى، ثم جاء لباب المسجد فوقف ساعة يتفكر ورجع فلا زال يتوضأ حتى سلم الإمام من صلاة الجمعة. الشعراني يقول لك: وأنا أنظر من شباك المسجد ففاته الصبح والجمعة، وده كله مش بتأكد إن هو اتوضأ ولا لا، وكل شوية عمال بتوضأ. يعني الصوفية ما كانوش بيصلوا، كانوا بيتهاونون في الصلاة. وكان يعني يقول لك ان انا بصلي في مسجد قاف، مسجد ذو القرنين، ان انا ليا كم جسد بالتطور او بيسموه التطور، والمسجد الجسد الفلاني اللي هو مش يعني انتوا مش بتشوفوه هو اللي بيصلي الى اخره. كانت لهم بقى كلام كتير في تبرير عدم صلاتهم. فالمقابل بقى الجماعة السنية اللي كانوا موجودين كانوا يتوسوسون في الطهارة ويتوسوسون في الصلاة. الشعراني يفتخر بقى ان هو بقى الوحيد اللي مش الذي لم تصبه لعنة الوسوسة. يقول لك: وهذه النعمة من أكبر نعمة الله تعالى عليه، فإن الوسوسة قد عمت غالب الناس الآن حتى أن بعضهم ترك الوضوء أو الصلاة وقال: لا يعجبني وضوء أصلي به ولا قراءة أقرأها. يعني في نهاية الأمر بقى وصلنا إلى أن الصوفية بيسيبوا الصلاة وبيسيبوا الوضوء. الجماعة السنيين الموسوسين قال لك: أنا مش عاجبني الصلاة بتاعتي ولا عاجبني الوضوء بتاعي، أوكي أنا مش هصلي ولا هتوضى. لكن الحقيقة ايه بقى؟ ان الجماعة الموسوسين في عصر الشعراني وصل بهم الحال الى حاجات غريبة جدا. احنا يعني هنستأذنكم ان احنا نستعرض للفكاهة، لكن احنا بنؤكد تاني يعني ما قال رب العزة جل وعلا في سورتي يونس والأنعام من أن أولئك الناس، يعني أن الله سبحانه وتعالى يجعل الرجس على الذين لا يؤمنون والذين لا يعقلون، وتجلى هذا الرجس بس عقليا في موضوع الوسوسة. الشعراني بقول لك: وقد رأيت من استحمى ب55 إبريقا ثم شك بعد ذلك فأن الماء عم بدنه، وكان ذلك عن صلاة الظهر، فقال: روحوا بي إلى بحر النيل، فجعل يغطس ويصعد برأسه إلى غربة الشمس وفاته الظهر والعصر. ده حاجة طبعا يعني مش ممكن تصدقها في الأفلام الدرامية يعني. وقد رأيت من ذهب أيام النيل إلى بركة الخزندار خارج القاهرة ليطهر ثيابه،
فما زال يغسلها ويجففها آخر النهار، ثم ضم ثيابه ولبس بعضها، ثم شك في بعضها، ثم شك في أنه هل غسلها أم لا. وكان قد مر على صيادي السمك في طريقه إلى البركة، فلما رجع قال لهم: هل رأيتموني مررت عليكم بكرة النهار ومعي ثيابي؟ فقالوا له: ما رأيناك. فقال: إذن أنا ما برحت البركة. ثم ذهب بكرة النهار إلى البركة ثانية. ده طبعا يعني مش حد يصدق الكلام ده. وقد رأيته من يقفز في الهواء إذا نوى الصلاة، ثم يقبض بيده على صورة كأنه يخطف شيئا كان هاربا منه، ثم يقول: أستغفر الله، ثم يقول: الطلاق يلزمني 3 لا أزيد على نية واحدة. يعني يحلف بالطلاق أنه ينوي مرة واحدة ثم يزيد. وكان ذلك في صلاة الجمعة، فما زال كذلك حتى فاتت الجمعة كله، يعني عشان خاطر يأكد النية في الصلاة يروح فاطط فوق عشان خاطر يثبت لنفسه أنه هو نوى، ومع ذلك مش عارف يثبت لنفسه. ثم قال: من جملة مفاسد الوسوسة أن الموسوس يصير يعذب نفسه باستعمال الماء البارد في الشتاء، وربما غاص في الماء البارد فنزل الماء البارد في عينيه في عامه، كما وقع للشيخ محمد الجويني بالجامع الأزهر. يعني يروح جاي وغاطس في المية ومفتح عينه عشان خاطر يتأكد ان هو غاطس في المية، وبعدين ده أصاب الشيخ محمد الجويني اللي كان بيعمل كده في الايه بالعمى. وربما فتح عينيه في داخل الماء ليغسلها فيضر بصره، وربما كشف عورته الاستنجاء في الحمام وعلى فريز الفساقي والناس ينظرون إليه، وربما صار إلى حالة يسخر منه الصبيان ويستهزئ به من يراه. ولقد رأيت موسوسا من قضاة شبين الكوم وهو ذهب من البحر، وذكره يعني العضو التناسلي مربوط بخيط في عود جعله بين وركيه حتى لا يصدم ذكره وركيه، وهو عريان ورأسه مكشوف وثيابه وعمامته فهذه مرفوعة خوفا من أن تمس جسده، فلذلك ذلك حتى نزل البحر فطهر ثيابه واغتسل، وبعد تكدير الماء ثم وضع ثيابه على جرن قمح وجففها، فطلع له كلب من داخل القش فرجع بثيابه إلى البحر فغسلها ثم طلع بها، فمر كلب ووصل إلى ظل ثيابه فرجع إلى البحر ثالثا. خلي بالك يا جماعة، الحنابلة بيقول لك إن الكلب ظل الكلب ينقض يعني ينجس يعني. هم طبعا اللي هم الذين اشاعوا ان الكلب نجس، والكلب مش نجس ولا حاجه، هم اللي انجاز. المهم ان هو الحاجات دي تدل، احنا كان في العصر المملوكي والعصر العثماني المجاذيب. الوسوسه وصلت بالجماعه الفقهاء دول الى انهم اصبحوا كانوا يتصرفون كتصرف المجاذيب، ما حدش بيعمل الحاجات اللي احنا قلناها دي ويكون عاقل على الاطلاق. أنا هنختم بما قال شعراني على وصول الوسوسة إلى نواحي أخرى غير الطهارة والصلاة، يعني كنوع من أنواع الكوميديا يعني، بس دي كوميديا سوداء وواقعية. يقول: ولقد رأيت بعضهم يأنف من مواكلة الصبيان أو من مواكلة العوام، ويغسل يده إذا أكل معهم ويرى أنها تنجست بالأكل معهم، وبعضهم يغسلها 7 إحداهن بالتراب، يعني زي ما يكون يعني إيه الناس دي كلاب، كلما يأكل ويشرب من محل أكل الناس وشربهم، إذا دخل مطعم يغسل إيده 7 مرات إحداهن بالتراب، زي ما قالوا في الفقه الحنبلي والسني على حكاية نجاسة الكلب. ورأيت بعضهم، أنا آسف بقى هقرا الخبر ده، لا يصلي قط في صف المسلمين حتى اضطره ذلك لأن لا يصلي إلا إماما حتى لا يوثقه أحد بثيابه. اسمع بقى الخبر ده: ورأيت بعضهم كلما يجامع زوجته يفتق الطراحة واللحاف ويطهرهما ثم ينجدهما، وإذا جامع زوجته فتق في الملاء فتقا يخرج ذكره منه حتى لا يلامس جسد المرأة. إذا ما كانش ده جنون ده يبقى إيه بقى؟ أهلا وسهلا بكم عباد الله، لحظات قرآنية في قناة أهل القرآن، في موقع أهل القرآن، لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.